والمهم الخوت انا ضغط ديك الساعه ما عرفتش باش حسيت شي حاجه في قلبي ضراتني بزاف. عمري شفتها في ديك الحاله اخوتي كتبغي تدوي وكتحبس فيها الهضره ما كتقدرش تخرجها. انا دموعي نزلوا معاها تاثرت بزاف شافتني كنبكي وتقول لي لا لا ما تبكيش وهي تمسح لي دموعي وعنقتني. داك الاحساس لحد الان ما بغاش يتنسى ليا. انا حسيت براسي طاير وحتى انا عنقتها بالجهد. بقينا شي 5 دقائق وحنا معانقين حتى سكتت من البكا وحسيتها بغات تبعد وانا نطلقها. قلت ليها عافاك قولي لي مالك. قالت لي المشاكل مع العائله راجلي ديما صداعات وراجلي 7 سنين هو في الغربه توحشتو بزاف وهو اللي كان غالب على عائلته اللي ديما كيكرهوني وقبل ما نتزوجو ولكن دابا لقاوه بعيد وكتجيني الهضره كيقولوا لي عاهره وكندخر الرجاله ناري غزلا خسرات الهضره. انا كان كيسحب لي غير انا كنحلم وبدات كتبكي وقالت لي كنصوني على ايوب باش نشكي عليه كيقول لي انا فيا اللي يكفيني ما تزيديني مشاكلك بمشاكلي. وصلتني اخبار بلا راه هو مزوج في الغربه ولكن ما كنتيقش وكتوصلني ديما تهديدات مع عائلته وانا صافي عييت عييت السيمو عطيني شي حل واش ناخذ طلاقي ونعيش مع عائلتي هادشي اللي بغاو وراه غادي يوصلوا ليه. والدموع نازلين من عينيها وانا عقلي وقف ما عرفت ما ندير. بقيت كنقول ليها هو صافي نعلي الشيطان وديري بولدك سفيان اللي غادي يضيع وانا نوضها تغسل وجهها سبحان الله لي زين زين واخا غسلت وجهها باقا قرطاسه. ريحنا وهي تقول لي صافي راني وليت شويه ملي حكيت لك اللي في قلبي وفرغت عليك وانا كنقول ليها غين على الشيطان هو صافي. قالت لي واش اخبارك السيمو انا ايوب شحال من مره قال لي مستحيل رجع المغرب وانا كنسحبو غير كيضحك واقيلا تزوج عليا بصح. كنقول ليها لا ما خصكش تقولي هاد الهضره راه هو كيبغيك. قالت لي اه كان كيبغيني فاش كان هنا في المغرب اما فاش بعد ولاو كيحرشوا فيه دوك الفعاد ديال مو اختو وانا السيمو 7 سنين وانا محرومه. وهي تسكت وانا نفهمها طايره صافي. قلت ليها ويكون خير غزلان يكون خير انت وحده نقيه وظريفه وربي غادي يعوضك وان شاء الله يقاد وراقي ويجي حتى لعندك وتعيشوا حياتكم. قالت لي اش من غادي يجي راه غير كنصبر راسي راه محال باقي نشوفه ما بغيتش ولدي سفيان يكبر وباباه بعيد عليه شويه. وهي تقول لي عافاك السيمو راسي ضرني سير جيب لي شي كينه دراس من الحانوت. خرجت وانا عقلي مرفوع الصراحه بقات فيا عرفتي شنو هي 7 سنين وهي محرومه وراجلها بعيد عليها وعائلته ما كيحملوهاش بزاف. صافي دخلت الحانوت هزيت 3 كينات اسبرو قال لي الخوادري اجي انت حضر شويه خلينا نمشي الناس خنزرت فيه وانا نمشي عندها. دخلت لقيتها لبسات فولار على راسها ومتكيه قديت ليها الكينه في الماء عطيتها شربتها وبدات كتنزل في الدموع. قلت لها مالك عاوتاني قالت لي لا والو غير انا فاش كنتعصب كتجيني الشقيقه في راسي وبدات كتالم عليا وانا خويا كنقول غير تجي فيا وما تجيش بغزلان وليت كنحس بشي حاجه بيني وبينها وقلبي كيضرب اه اخوتي على الزين. قلت ليها تسناي ندير لك شويه الماساج لراسك صافي سدات عينيها وبديت ندير ليها الماساج في الجبهه ديالها ومورا عينيها واحد الماساج كنت شفته في يوتيوب. صافي كنقرب حدا ودنيها وكنقول ليها تخيلي داك الصداع اللي في راسك راه هو مريح معانا وكيمشي شويه بشويه غير تخيلي انه كيبعد عليك وغمض عينيك وصافي كندير ليها الماساج وانا بوعلام داير خزانه لتحت. صافي ديت معها شي 10 دقائق وانا كندهن ليها حتى نعسات صدماتني نعسه ديال الدراري الصغار وشفايف صغيورين اه صافي خليتها ناعسه وانا ما عرفت ما ندير. بقيت كنشوف ليها في وجهها الملائكي البراءه يا خوتي. قربت ليها وانا نقول اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صافي خرجت بحالي مشيت للدار وعقلي مرفوع لقيتهم حطوا الغدا تغديت قلت لخواتري راه عيان شويه طلعت لبيتي تكيت. والله اخوتي عمري حسيت بهذا الاحساس شي حاجه هاربه كتحس بعقلك طاير. صافي صيفطات لي نسري الميساج قالت لي فين ككبيده نتلاقاو الجريده. قلت ليها غير قلب عليا هاد الساعه. قالت لي والله ما باغياك على شي حاجه غير نهضروا نعوضك على داكشي اللي فات. قلت ليها صافي المهم اللي ما عارفينوش الخوت هاد نسرين كنت طايح معاه شحال هادي وعرفت بانها واحد العاهره مقطره وكتقحبن مع كلشي وما كتعطل حتى واحد. المهم تلاقينا في الجرده مورا الغدا كانت خاويه. صافي بدات كتقول لي السيمو واش في خبارك عمري نسيتك واخا كنخرج مع بزاف انت اللي كتكون ديما في بالي وكرتاح معاك. قلت ليها صافي داكشي راه فات. قالت لي لا ما فات والو انا باقا كنبغيك. قلت ليها نسرين انا لا اصلح للحب غير نساي انا كنبغي وحده تكون ليا بوحدي ماشي لكلشي. قلت ليها والله ما لخاطري نولي ليك بوحدك. قلت ليها واش هادشي علاش جايباني. قلت ليها لا لا غير بغيتك وصافي راني توحشتك. قلت ليها اوكي صافي بدات تكع عليا وتقيس ليا في تبي شويه جبداتو ليا وبدات تلعب به مصاتو وقالت ليا كون ما كانت فيا الدم كون عطيتك. بديت كنضحك صافي نزلت على تبي وانا نتفكر غزلان ما عرفتش كنتخيل بحال غزلان هي اللي كتمصمص ماشي نسرين. صافي ترفعت صافي انا بقيت كنغمض عيني نسيت راسي حتى جبتو لنسرين فمها ومشكلة هادي بدات تقيا عليا داك السردين ديال جوج سيمانات. درت ليها التنظيف المعدة انا خريت بالضحك
بدات كلينيكس بدات تمسح في وجهها وتعاير فيا الله ينعل دين امك، وانا هارب ليا بجد وكنضحك عليها كتقول لي زوقتيني. خريت بالضحك ولكن احساس مقود، حسيت براسي بحال اللي غزلان هي اللي معايا. اح اخويا غادي وكنتزعط. صافي تحركنا للشارع ونسرين شاده لي في يدي، نسيت كري معاها حتى كنتلاقى مع غزلان غادي بولدها المدرسه، شافتني وهي تحضر عينيها. انا صافي عرفت راسي تفرشت وعرفتها غادا وكتقواد، قلت صافي اللي ليها ليها. تمينا غادي وقالت لي نسرين حبيبه في اخبارك، انا والله عمري نسيتك ولا غادي نساك، كان بغى يكود القحبه. بنت الحرام شرمله، قلت لها هاد الكاسيطه راني حافظها نسرين، قبد ليها. قالت لي ياكم ما كنتش كنبغيك ما نديرش معك هادشي، وتلوح ليا داكشي فمي وتخنقني. الصراحه شوكاتني، ولكن العاهره كتبقى غير عاهره. بقينا مع بعضياتنا كندويو حتى لشي 5 د العشيه، واحد الساعه وهي تقول لي والله غير تمشي مني الدوره ونعوضك راني مشهياك بزاف. قلت ليها ان شاء الله. صافي تفارقنا، تحركت للدار، دوشت وتأنتكت وخرجت القهوة، تلاقيت ماشي 20 بدينا كندويو. شوية جبدنا موضوع ديال المهمات وعرفت بأن الشعب المغربي كامل مكرهش يطيح مع المهمة. شوية جبدنا المتزوجات وبدا واحد الصاد كيقول الدراري بعدو من المزوجات راه جنابتهم مقودة، وين نقز واحد تبي وبدا كيقول عرفتوا الخوت ديك غزلان اللي راجلها في الطاليان، نهار نطيح معاها في شي ظلمة حق ربي ما نزقلها. او بربي ما حسيت براسي حتى خشيت ليه واحد الكروشي في وجهه، ما حسيتش وما عرفتش حتى بديت نهلل عليه قدام الناس في القهوه. واحد الدري عشيري بدا كيهدن فيا، اداني لبرا وقال لي ما كانش عليك تضربو اخويا سيمو. قلت ليه راه ما حسيتش اخويا والله. قال لي كيفاش؟ قلت ليه غير سمعته هضر عليها وانا نضربو ما حسيتش براسي. قال لي ياك ما كتبغيها يا المسخوط. قلت ليه لا اخويا والله ما عرفت. صافي انا نمشي لدارنا نحسن. قال لي ويلا نوصلك اخويا طريقي هذيك. وصلني للدار مشى حتى هو لدارو، طلعت تعشيت كنت حاط التليفون كيتشارجي لقيت واحد لابيل مع غزلان، قلبي بغى يسكت. صافي صونيت ليها قلت لها اش داكشي؟ قالت لي والو غير سفيان ولدي كيبكي تشهب بيتزا ودابا الليل ما قدرش نخرج نجيبها ليه، الا كنتي انت مازال برا. قلت ليها صافي انا نجيبها لسفيان راه خويا الصغير. صافي مشيت عند الوالده قلت ليها عطيني واحد 50 درهم حيت انا ديما فلوس اللي كيكونوا عندي كنعطيهم للوالده حيت هي البنكه ديال الدار، منها كنعاونها ومنها كنهز من عندها. صافي مشيت جبت بيتزا مشيت للدار، دقيت حلت ليا الباب وهي لابسه واحد البيجامه قصيره وما دايراش الزيف. ناري اخويا دخلت دارت بيا الدنيا، الحب اخويا هذا. صافي انا دخلت اخوتي قلت ليها صافي هاك البيتزا انا نمشي للدار. قالت لي وتسنى مالك مزروب؟ بقى راه سفيان توحشك بغى يشوفك. كنقول في خاطري راهي الا بقيت ندير شي حاجه في راسي. صافي لي ليها ليها وهي تقول سفيان ها هو سيمو جا. صافي بدا يضحك ويغوت سيمو سيمو، وجات تلاح ليا وعنقني وقال لي اجي نوريك شي العاب جداد، صيفطهم ليا بابا من برا. انا اصلا عزاز عليا الدراري صغار. صافي بقيت داير ليه خاطرو حتى كتعيط عليا غزلان سفيان سيمو اجي وراني حطيت الماكله اجي وتاكلو. صافي صافي هزيت فوق عنقي ومشينا. شافتني غزلان كنلعب مع ولدها بقات كتشوف فيا بزاف حتى انا نسيت راسي وبقيت كنشوف فيها، وانا ندارك الامر ونزلت سفيان بدينا كناكلو. وجابت سفيان برجليها هو يقول ليها لا انا بغيت سيمو يوكلني، هو يقول ليا كون غير كنتي انت هو بابا ديما توكلني وتكون حدايا. ناري يا خويا تشوكيت ديك الساعه ما عرفتش باش نجاوب، الدنيا وقفات ديك الساعه. غزلان بقات كتشوف فيا وانا تزنقت، هو يبدا داك البروش عاوتاني وكلني يا بابا فيا الجوع. صافي بديت نوكل فيه هو يقول لي وما وكلتيش ماما. ناري هاد البروش غيخرج عليا هاد الليله. صافي ويا غزلان قربت فمها وحلاته. ناري سنانا بايضين ونقيين ومستفين تلج اخويا. صافي تزعط ديال بصح وكلتها بكل حب وانا في عالم تاني حاس براسي طاير، وكناكل ونوكل سفيان حتى سالينا. بغيت نصدر راسي حيت الا بقيت تما توقع شي كارثه، وانا نقول ليه يلا سفيان خليك ولدي. بغيت نمشي للدار بدا يبكي، لا بقى معايا عافاك غير حتى الناس وسير. شفت في غزلان باش تدارك الموقف لقيتها كتضحك عليا وكتقول ها انت تصرتيها عليك وكتشوف فيا وكتضحك. انا تزنقت وانا نقول ليه صافي يا حبيبي انا نبقى معاك حتى تنعس. صافي ديتو غسلت ليه ووصلته لبيتو، بغيت نخرج قال لي لا بقى حدايا. صافي تكيت حداه عنقني وانا نقول في راسي اش هاد المصيبه درت، هاد البروش هيخرج عليا. شويه ويناس دخلت علينا غزلان اخويا غيب واحد الشوميز كحل والصدر باين اخوتي. اح شفتها وانا ندوخ داكشي عندك يشهي، وهي تقول لي واو جات معك تكون اب. بديت كنضحك ونط قلت ليها ايوا غزلان خليك. قالت لي صافي بغيتي تمشي غادي نمشي الناس. قالت لي علاه مال داري ما كتنعش؟ قلت لي لا ماشي هكاك. قالت لي ايوا صافي لا بغيتي تمشي غير سير، وانا نقول في راسي الله ينعل دين امي انا. اش داني نقول ليها بغيت الناس. صافي تميت غادي للباب وكافر حتى كنسمعك تقول يا سيمو ساين ساين. احلى فرحه يا خوتي
بحال فاش كتكون صايم وكيودن عليك المغرب على غفله. انا محسس براسي حتى قلت ليها واه نسهر والضحكه في وجهي. قلت ليها صافي سير هز البيسي ديالي راه في البيت ودير شي فيلم وبرونشيه مع البلازما بين ما نوجد انا الضره. اح اخوتي واحد الفرحه. صافي مشيت برونشيت اللعب وبديت نقلب على شي فيلم اللي يكون محلون شويه. صافي جابت لينا واحد الشبكه ديال الدرا ريحنا طفينا الضو بدينا كنتفرجوا شويه وهي تقول لي ايوا فينا هي واحد نسرين شفتكم قبيلات. انا ما عرفت باش نجاوبها وبقيت ساكت وهي تقرب ليا قلت ليها غزلان جيك من الاخر راه اي دري غادي يلقى الدريه اللي باغيه دير معاه داكشي راه ما غاديش يزقلها هاد الشيء راه حاجه طبيعيه. قالت لي واش كتعجبك؟ قلت ليها لا. قالت لي صافي انا غير ما بغيتلكش بحال داك الميكروب. بغيت نقلب الهضره ولا نسولها قلت ليها فين واحد ايوب صونالك؟ قالت لي ما تفكرنيش بداك الموضوع شكرا بزاف على قبيلات والله كبرتي في عيني بزاف السيمو. وشدت لي في يدي قالت لي لقيتك في جنبي فاش حتى جيتك. قلت ليها والله غزلان حتى انت قطعه من قلبي وعزيزه عليا بزاف. شديت ليها يديها وما حسيتش براسي وانا نبوسها ليها. صافي وهي تقول لي واقيلا راه نسينا الفيلم وبدات كتضحك وبديت كنضحك حتى انايا وقلت ليها فيلم ديالنا احسن منهم. بدات كتضحك قالت لي وليني راك ما ساهلش وبدات كتمايل. صافي بدينا مكونسونطرين مع الفيلم شويه وهي تقول لي اش كدير مع نسرين اشرح لي. قلت ليها والو داكشي اللي كيديروا الناس. قالت لي ياك انا صاحبتك وصديقتك. قلت ليها واه معاك الحق ولكن راني كنحشم منك. بدات كتضحك وهي تقول لي ايوا شنو غندير باش ما تبقاش تحشم مني. بديت كنفرنس كتفاتني بديك الهضره. قلت ليها صافي انا نحاول ما نبقاش نحشم منك. قالت لي ايوا احكي لي. وهي طفت التلفازه ولات الظلمه في البيت وجات حدايا وتكات وقالت لي يلا عاود لي. قلت ليها راه ما كنديروا والو غير كنتباوسوا وكنمص ليها وكتمص ليا وكنعسوا مع بعضياتنا. قالت لي ايوا عاود لي بالتفصيل. بديت كنضحك وانا تبي بغيت طرطق ولكن مع الظلمه ما كتبان حتى حاجه. صافي بديت نعاود ليها وهي تقول لي احسي ما فكرتيني في زمان راني كثر من 7 سنين ما درت هذا الشيء. بديت كنضحك قلت ليها يفرج ربي. ايوا يا الخوت ما حسيتش براسي حتى قلت ليها كديري العاده السريه. حتى هي جاوبتني سير بلاص. قلت ليها دابا سيمو 7 سنين ما نعست وبغيتيني ما نديرهاش. قلت ليها كيفاش كديري؟ قالت ليها كنخلي سفيان حتى كينعس وكندير شي فيلم وكنبقى نلعب. انا ديك الساعه سخنت نسيت حتى سميتي شويه وانا نقول ليها ويحسن عوانك راه صعيبه 7 سنين ما نعستي وما تمتعتي. قالت ليها ايوا وشنو غادي ندير الصبر وصافي. بديت ساكت وحتى هي ساكته وشويه وهي ضربني الوجه غير ضربه خفيفه. قالت ليها هذا هو وجهك ما كانت الظلمه ديك الساعه حتى انا بدلت نفس الطريقه وانا نقيسها. قلت ليها هذا هو وجهك ونزلت يدي للشفايف وهي تعضني. بدينا كنضحكوا شويه هي صرفقاتني بشويه ثاني رديت ليها التصرفيقه شويه وبديت كنتحسس على وجهها بصباعي وجهها رطاب يا خوتي. قربت لفمها وهي تحلو صبعي تحشى ليها في فمها وبدات كتمص ليا في صبعي وانا خويا حسيت براسي طاير شويه وانا نقول اش كديري وبديت كنضحك. قالت ليا والو حتى هي بدات كتضحك وهي تقيس ليا وجهي ونزلت يديها لصدري وقالت ليا هذا صدرك حتى انا درت بحالها وانا نزل يدي لصدرها وقستهم فوق الحوايج. قالت ليها هذا صدرك؟ قالت ليا لا هذوك غير الحوايج خاصك تخشي يدك لداخل باش تقيسو. اح اخوتي وانا في قمه الفرحه حشيت يدي والظلمه وانا كنقيس فيها رطب وكبير وهي تقول ليا اويلي اش كدير ما كتحشمش وبديت كنضحك. قلت ليها ياك انت اللي قلتي لي ما تبقاش تحشم. بقات حتى هي كتضحك وانا كنحس بها شويه بشويه كتقرب مني وركبت عليا ونزلت شفايفها على شفايفي. المهم الخوت هذا الجزء الثاني من القصه. الجزء الثالث من القصه غادي تلقاوه في القناه وشكرا.